يا الله. السلام عليكم شباب. فناجس شباب، حجم كلش حلو مثل ما تشوفون حجمها من قدامكم. طيور كلش حلوة ونظيفة، هاي الطيور قدامكم شباب، طيور مال بيت امانة الله، عراقيات. هذا بنهن وياهن، طيور حلوة ونظيفة وصحتها خير من الله. بيها 4 فحلة و2 نثاية. الرقم مالتي شباب راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال قنواتي الاولى والثانية والثالثة. الاولى مال بلابل والثانية مال بيع وشراء وشرح على الطيور، اللي يحب يشترك بيهن يتشرف بيه. وهاي الطيور صحتهن ما حاجة اشرح عن صحتهن، شوفون صحتهن خير من الله، واحجامهن حلوة واشكالهن هم حلوة.